السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ ان شاء الله رب العالمين. النهارده نكمل المسيرة بتاعتنا للفوكاب لكلمات يونت 10 بإذن الله. كل الأفكار اللي فيها وكل الكلمات اللي فيها نسمي بسم الله. يلا بينا دكتورة. هو بيتكلم عن expressions of kindness around the world، اللي هي التعبيرات اللي بتدل على الطيبة والعطف حول العالم. hospitality story، قصص بتعبر عن الهوسبيتاليتي اللي هو حسن الضيافة. يلا يا عمي. politeness يعني الأدب، polite مؤدب، يبقى دي النون ودي الادجكتيف. hospitality اللي هي كرم الضيافة أو حسن الضيافة. hospitable دي الادجكتيف الصفة، إن إنسان hospitable يعني مضياف. complimenting اللي هو مجاملة، حد بيعمل compliment بيجامل شخص. backpacking اللي هو بيعمل عملية ترحال، يسافر يعني وهو حاطط الباك باك اللي هي الشنطة اللي على الظهر دي وهو بيسافر، وده بيدل على انها الرحلة دي لو بادجت، يعني الميزانية بتاعتها قليلة. gestures يعني الإيماءة. ايه معنى الإيماءة؟ هي الحركة اللي بتديني معلومة. يعني مثلا واحد بيعمل لك كده، هو ما كلمش، هو بيعمل حاجة اسمها إيماءة، دي كده معناها ويت، انتظر، عمل كده، دي اسمها نود. نود يعني بيميء برأسه بالموافقة. إنما شيك يعني عمل كده، يعني معنى كأنه هو رفض من غير ما يتكلم، بيدي حركة بتديك معنى. generous شخص كريم. generosity اللي هو الكرم نفسه. thoughtful واحد مراعي لشعور الآخرين. thoughtfulness اللي هي مراعاة لشعور الآخرين. unhesitatingly بلا تردد، حد عمل حاجة unhesitatingly بلا تردد. بقول لك assemble ايه like a smile، الايه كده زي الابتسامة، can make someone's day better، ممكن يخلي كده اليوم بتاع الشخص ده كويس. يبقى الايه زي السمايل، يبقى طبعا gesture هي الإيماءة اللي هو ابتسم كده، يعني ده بيخلي يومك يوم كويس. He was not here on her excellent presentation، هو ايه هي على التقديم بتاعها الرائع. saying how clear and interesting it was، قال قد ايه ان البرزنتيشن ده كان واضح وكان interesting. يبقى he was هو كان ايه؟ طبعا هو كان complimenting her، كان بيجاملها، بيقول لها كلام حلو. His note was shown، الايه بتاعه ظهر when he donated لما تبرع ب a large amount of money بكمية كبيرة من المال to charity للجمعية الخيرية. يبقى his ايه؟ his generosity الكرم بتاعه واضح لما ادى فلوس كتير to charity للجمعية الخيرية. In some cultures في بعض الثقافات ايه can have very different meanings، ايه بيبقى ليها معاني مختلفة، يبقى اكيد الإيماءة gestures ليها معاني مختلفة. يعني مثلا احنا كده salute بنحيي، اليابانيين بو اللي هو كده بيعمل الحركة دي تحية. It was always ايه to hold the door open، ده شيء ايه انك تسيب الباب مفتوح for the person behind you للشخص اللي وراك. يبقى ده it was، يبقى it is always طبعا polite، ده شيء مؤدب منك. كلمة بو اللي هو ينحني. care يرعى أو الرعاية. charity جمعية خيرية أو إحسان. comfort راحة. common شيء شائع، وخلي بالك لو حط قبلها إن كده تبقى كلمة واحدة. in common بمعنى مشترك، حاجة مشتركة ما بيننا. completely كليا. connection صلة أو اتصال. core part اللي هو جزء أصيل أو جزء أساسي. couple طبعا اتنين متجوزين او اتنين مخطوبين. culture ثقافة. curious شخص فضولي بيحب يعرف الحاجة. customs العادات وبتساوي traditions العادات برضو بتاعت اي مجتمع. customs او traditions. delicious من tea اللي هو شاي كده بالنعناع لذيذ. detail tour جولة تفصيلية، خدني ديتيل تور مثلا ان كايرو، جوله تفصيليه في القاهره. elderly الناس المسنين العواجيز، ودايما بتبين الضعف والهون. endlessly بلا نهايه، حاجه بلا نهايه او للغايه. genuine شيء اصيل. genuinely باخلاص، انا عملت الشغل بتاعي genuinely باخلاص بتفاني، بتيجي برضو معنى حقا. grateful ممتن وليها حرفين جر هنقولهم دلوقتي، ممتن لشخص او ممتن لشيء. لو ممتن لشخص grateful to، ممتن عشان حاجة عملتها له grateful for. heartfelt حاجة نابعة من القلب،
حتى المصطلح يقول لك genuinely heartfelt، حاجة أنا عملتها طالعة من قلبي. helpless، عاجز، ما عندوش المقدرة إن يعمل حاجة. honor، شرف. hospitality، ده كرم الضيافة أو حسن الضيافة. immediately، على الفور. insist بتاخد حرف جر on، يصر على، وقلت لكم في أهم منها persist، برضو بمعنى يصر، وبتاخد حرف جر in. insist on، persist in، والاتنين بيجي وراهم verb ing. local، محلي. natural، طبيعي. overnight، طول الليل. overwhelming، حاجة غامرة يعني مليئة بالمكان، يعني مثلا overwhelming love، حب غامر. realize، يدرك. respect، يحترم أو احترام. struggle، يكافح. tasty، حاجة طعمها حلو لذيذ. unexpectedly، حاجة بطريقة مفاجئة أو غير متوقعة. unforgettable، شيء لا ينسى. verbally، لفظيا أو شفهيا، يعني حاجة بتتقال بالبق. unusual، غير معتاد. guest اللي هو الضيف، انما المضيف اللي هو صاحب البيت اسمه host. volunteering، تطوع او حاجه تطوعيه. host اللي هو المضيف. بيقول لك Egyptian hospitality، حسن الضيافه المصريه is a heartfelt، حاجه بتبقى نابعه من القلب. genuinely، بيبقى اصلها او حتما نابعه من القلب. good friends، الاصدقاء كويسين. ايه about each other feelings، ايه على مشاعر الاخرين and well being، وسعادتهم. well being بتيجي بمعنى سعاده، بتيجي بمعنى صحه. يبقى طبعا good friends دايما care about، بيعتنوا بسعاده الاخرين وبرعايتهم. his generosity، كرمه was so warm and ايه، كرمه كان دافي، هو قصده يعني كرم كبير and genuine، واصيل. I agree with you، أنا أتفق معاك إيه؟ I think your idea is perfect، أعتقد إن فكرتك رائعة. يبقى أنا أتفق معاك completely، كليا. I'm so honored for your kindness and support، أنا على دعمك وعلى طيبتك. I am grateful، وهنا عاملة for عشان جاي وراها الحاجة اللي أنا ممتن عشانها. طبعا politeness، الأدب. gesture، الإيماءة. hospitality، قلنا المعاني دي يا باشا. ايه من دول means معناها without stopping to think، من غير توقف. doing something right away، انك تعمل الحاجه فورا. because you are happy to help، لان انت هتبقى مبسوط ان انت بتساعد الشخص ده. يبقى طبعا عملتها بلا تردد. unhesitatingly، بلا تردد. ايه means traveling with your clothes، اللي انت تسافر بهدومك and things in a large backpack، في شنطه كده كبيره، وده بيدل على ان البادجت قليله، يبقى backpacking. نقط means the quality of giving more than expected، انك صفه من صفاتك انك تدي اكتر مما حد متوقع، يبقى طبعا ده generosity، الكرم. A is a movement or action that express a feeling، شعور، حركة بتبين الشعور بتاعك، يبقى gesture. gesture، إيماءة، يعني عامل كده أنا فرحان، عامل كده يبقى أنا زعلان، بتبين شعورك. حروف الجر. depend on، يعتمد على، بتساوي. rely on، يعتمد على، بتساوي الأهم. count on، يعتمد على. وطبعا في بقى be اللي هو verb to be am is are based on، يعتمد على أو قائم على. deep meaning، ليها معنى عميق. serve with generosity، حد كده بيخدم عليك بكرم وبحب. highly valued، حاجة ليها قيمة كبيرة. no matter، ما يهمش. come from، حد جاي من مكان معين. show care، بيبين الرعاية. acts of charity، اللي أعمال الخير. break down، يتعطل أو ينهار. elderly couple، اتنين متجوزين وكبار في السن. invite شخص to، يعني بيدعو شخص إلى حاجة. a tasty meal، وجبة طعمها جميل. stay overnight، يبقى طوال الليل، مثلا سهران مثلا. overwhelming kindness، طيبة أو عطف غامر. nowhere to stay، ملوش مكان يقعد فيه. homeless مثلا، مشرد. offer comfort، بيقدم التعازي أو الراحة. express warmth and honor، يعبر عن الدفء ويعبر عن الشرف. مصطلح مهم. strongly connected to، مرتبط بشكل كبير بكذا. as well، أيضا. show welcome and respect، بيبين welcome الترحاب and respect والاحترام. offer to help، بيعرض المساعدة.
daily tasks مهام يومية. common ways طرق شائعة حاجات معروفة. on a trip في رحلة. historic city مدينة تاريخية يعني ليها أثر تاريخي وحاجات تاريخية جواها. local shop owner صاحب المتجر. insist on يصر على. core part جزء أصيل. core part grateful for ممتن على حاجة، إنما ممتن ليه لشخص يبقى to. a local family أسرة محلية. بقول لك after long journey بعد رحلة طويلة there is nothing better than مفيش أفضل من إنك إيه أميل إن أنت تاكل كده وجبة a tasty meal وجبة ذو مذاق جميل. donating food and clothes إن جنابك تتبرع بالأكل وبالهدوم are common a of charity هي acts صح تصرف أو deed بمعنى عمل يبقى A and B. he insists طبعا on يصر على. he is really grateful أشوف اللي وراها all that I did على اللي أنا عملته يبقى ده ممتن عشان حاجة يبقى for. honesty الأمانة is a valued عاوز أقول بتبقى ذو قيمة كبيرة أو مقدرة بشكل كبير highly valued. هنا بقى السينونيم والأنتونيم ومقسمها كده طبعا أنت شفتها في المذكرة. she has a heart of generosity عندها قلب كده مليء بالجنرosity بالكرم. هو عاوز يابا عاوز سينونيم. كرم يعني فيها عطف فيها مواساة فيها إحسان يبقى charity طبعا. meanness اللي هو البخل لا. stinging لا. poverty. she unhesitatingly offered يعني بدأت تعرض حاجة كده بلا تردد. عاوز يابا عاوز antonym عكسها يبقى فيها تردد يبقى hesitatingly تردد. cautiously فيها تردد يعني حرص كده. the soft blanket provide warmth and comfort راحة. عاوز ايه؟ عاوز السينونيم للراحة يعني عاوز نفس المعنى يبقى ease راحة وبرده relief راحة. الباقي كله عدم راحة. their hospitality اللي هو حسن الضيافة بتاعهم عاوز سينونيم معناها coldness لا برود. hostility عدوانية يبقى welcome. ترحاب بتاعهم aggression عدوان يبقى friendless. ماشي. بيقول لك because of his a his يبقى انا محتاج noun بسبب الايه بتاعه وتشيك ذا ماب 3 تايمز. احنا بدأنا نفحص الخريطة دي 3 مرات يبقى بسبب انا عاوز noun insistence اصراره. امال insist دي الادجكتيف مصر اللي هي الجملة اللي جاية. because of his being نقط لكونه لانه ايه احنا فحصنا الخريطة 3 مرات يبقى لانه كان مصر يبقى انا محتاج الادجكتيف insistent. in some cultures في بعض الثقافات أجيب إيه is formal greeting. الإيه بتاعهم عبارة عن تحية كبيرة bow اللي هو الانحناء. It's important to show نقط to people from all backgrounds حاجة مهمة إنك تبين إيه للناس من الثقافات المختلفة أو من الخلفيات الاجتماعية أو الثقافية المختلفة يبقى show respect بتبين الاحترام. Please لو سمحت make yourself نقط make بيجي وراها yourself اللي هو reflexive pronoun ضمير منعكس. اهم حاجه ان مع make بيجي adjective صفه يبقى make yourself ايه يابا comfortable لان انا عاوز صفه. تمام. complimenting someone ان جنابك تبدا ترحب بحد او تجامله يعني عاوز ايه يابا antonym عاوز عكسها. عكس ان انا ارحب بيه او ان انا اجامله يبقى معنى كده ممكن انتقده يبقى disapproving انما ما اقبلوش او هو عاوز antonym او criticizing ان انا انتقده لان praise يمدح flattering يمدح admire يعجب بيه هو عاوز الانتونيم. he sent a thoughtful card بعت لنا كارد thoughtful في عطف كده وجمال. عاوز ايه يابا؟ عاوز عكسها يبقى caring لا unkind و uncaring. his apology اعتذاره seemed genuine كان اعتذار كلي او اعتذار حتمي. طب عاوز ايه؟ antonym يعني حتمي يعني اعتذار حقيقي يعني هو عاوز عكسها يبقى اعتذار fake او false. I feel very grateful أنا ممتن جدا to have جاي ورا طبعا to مصدر grateful ممتن عاوز antonym عكسها يبقى عكس ممتن unmindful لا thankless thankful
ممتن و appreciative مقدر للحاجة أو ممتن. It's common شيء شائع. common عاوز synonym. شائع يبقى rudeness لا، disrespect لا، insolence، decency و courtesy الاتنين بمعنى شائع. saying please and thank you لما جنابك تقول please من فضلك أو شكرا ده sign علامة للإيه بتاعك، للpoliteness لأدبك. She is very not هي إنسانة إيه with her time بوقتها. always volunteering to help others دايما بتتطوع عشان تساعد الآخرين بوقتها. يبقى هي إيه بوقتها؟ كريمة generous. She loves not through Southeast Asia with just a small bag دايما بتسافر حوالين آسيا بشنطة صغيرة. يبقى ده بتعمل إيه؟ backpacking. The A of giving a small gift to your host الايه انك تدي كده هديه للهوست لصاحب البيت is always appreciated يعني راح تزور حد فجبت هديه يبقى دي حاجه thoughtful منك. يبقى thoughtfulness اللي انا عاوز noun. The local people الناس المحليين were very not and invited us into their home ودعونا الى بيوتهم. يبقى ناس كانوا hospitable مضيافين. Their not was amazing الايه بتاعه كان مدهش. يبقى انا عاوز noun. They offered me a meal وجبه وبليس ومكان انا اقعد فيه يبقى hospitality. When I asked for help لما طلبت المساعده she agreed to assist me هي وافقت ايه انها تساعدني. she was helpful كانت انسانه متعاونه او مساعده. يبقى وافقت بلا تردد unhesitatingly. I was not about the traditions and asked my host many questions. أنا إيه عن العادات والتقاليد وسألت الهوست صاحب البيت أسئلة كتيرة. يبقى أنا كنت curious فضولي. In Japan في اليابان people الناس إيه to greet each other bow بينحنوا. It's إيه to bring a small gift ده شيء إيه إنك تجيب هدية like sweets حلويات و investing someone's at home لما بتزور واحد في بيته. يبقى it's common شيء شائع. It's not to see snow in Egypt during winter ده ايه انك تشوف تلج في مصر في الشتاء. يبقى ده شيء مش معتاد unusual. Kindness الطيبة is a part عاوز اقول جزء جوهري او جزء اصيل في شخصيتها core part. Learning about the not of new country انك تتعلم عن الايه للبلد دي is one of the best parts of traveling واحدة من افضل الاشياء في السفر انك تتعلم عن الكالتشر ثقافة البلد دي. sharing food ان انت تبدأ تشارك الاكل and offering ايه وان جنابك offer يبقى انا عاوز كده برضو صفة are always to express يبقى comfort انك تعبر كده عن الراحة ده بيعبر عن الورمث and honor عن الدفء وعن الشرف. She gives money ادت فلوس to اكيد charity الجمعية الخيرية. Taking off your shoes ان جنابك تقلع الحذاء before entering a house انك قبل ما تخش بيت is one of the local ايه واحدة من الايه المحلية زي عندنا مثلا يبقى customs. امال ايه costumes اللي هو الزي او الملابس. The cake الكيكة was so يبقى أكيد كانت حلوة أو وحشة. That I ate all of it أنا أكلتها كلها يبقى كانت لذيذة يبقى كانت delicious أو tasty لو كانت موجودة. The guide gave us المرشد ادانا a detailed إيه عاوز أقول رحلة تفصيلية of the old city يبقى a detailed tour. There is a strong knot between a healthy diet and good health. في ايه كبير ما بين الهيلثي دايت الرجيم الصحي والصحة الكويسة يبقى في connection ارتباط أو صلة أو علاقة. We should always offer our seat لازم نعرض لما جنبك تركب أي مواصلة تعرض كده الكرسي بتاعك اتفضل يا حاج اقعد للناس الايه elderly people للناس المسنين. We were treated احنا اتعاملنا like honored ايه in their home زي الايه كده المشرفين في بيتهم زي الجستس ضيوف. ايه means ايه معناها friendly and welcoming treatment of guests ان جنابك تبقى عندك كده معامله friendly ودوده و welcoming فيها ترحاب للجستس بتوعك يبقى دي طبعا hospitality حسن الضيافه. ايه means a kind and caring person شخص kind طيب caring بيعاني او بيراعي الاخرين showing you are thinking about
what someone else need وتفكر دايما في اللي الناس بتحتاجه يبقى thoughtful. A is a positive remark about someone علامة كده كويسة في الشخص يبقى ايه حاجة إيجابية complimenting إن أنت جنابك تجامل الآخرين. criticism طبعا النقد blaming اللوم. A is respectful and well-mannered behavior سلوك كويس وسلوك محترم يبقى طبعا politeness الأدب. I was late أنا اتأخرت for the meeting للاجتماع. As the car ate down لأن العربية عطلت يبقى broke down. I was surprised أنا اندهشت by their not kindness بعطفهم الغامر يبقى overwhelmed kindness. لا يبقى overwhelming بقى لأن أنا بوصف الحاجة يبقى overwhelming kindness. In many cultures في ثقافات كتيرة you can depend طبعا on تعتمد على. It's customary شيء معتاد to serve guests إن أنت تبدأ تخدم عليهم بكرم يبقى with generosity. The traditional gift الهدية التقليدية has a meaning ليها معنى إيه related to friendship وليه ده علاقة بالصداقة and trust والثقة يبقى deep meaning ليها معنى أو مغزى عميق. Their family is strongly not العيلة بتاعتهم إيه جدا to the history of their town لتاريخ بلدهم يبقى ذو علاقة أو ذو صلة connected to. When they saw me struggling لما شافوني بعمال أكافح وأناضل with my luggage في الشنط بتاعتي they immediately to help هم إيه عليا المساعدة يبقى offered عرضوا عليا المساعدة. She paid me a nice note هي عملت لي أو قالت a nice إيه about my presentation skills عن مهاراتي في التقديم يبقى compliment. لأن nice صفة عاوزة وراها اسم. The Guardian is a not طبعا ده اسم المجلة is a British newspaper هي جريدة بريطانية إيه daily يومية صح و every day لا دي كل يوم every day اللي لازقة في بعض برضو بمعنى يومي يبقى إيه أنسي. The hotel gave us الفندق ادانا a fruit basket كده مليان بالفروت يبقى طبعا ده حاجة اللي هي مجاملة يعني يبقى complimentary ما هي متكرر complimentary بس مش بالاي لان دي بمعنى تكمله يبقى complimentary اللي هي بالاي. The newspaper is delivered الجورنال اتوصل to my house بيجي بيتي عاوز اقول يوميا يبقى daily او every day المفروض بقى A و B. The house سوري عاوز اقول اللي هو بيوصل لبيتي كل يوم يبقى every day ويوميا برضو daily لان ده برضو تيجي حال يبقى A و C. The North flag was flying high on the holiday العلم عاوز اقول العلم بتاعنا العلم القومي national ما ينفعش local. He made a friendly note by waving هو عمل ايه ودودة كده by waving ان هو بدأ يشاور لي يبقى بدأ يشاور يبقى دي إيماءة gesture. When I asked لما سألته if she understood هل هي فهمت she gave a quick note with her head عملت ايه كده برأسها يعني معنى كده انها موافقة يبقى nod. My grandmother baked a very not apple pie عملت فطيرة كده بالتفاح لذيذة tasteful لا tasty و delicious يبقى B.U.C. The hotel room was decorated in a not way كانت مزينة بطريقة ايه؟ بطريقة tasteful ذوقها عالي الطريقة نفسها يعني مش مذاقها حلو لا الذوق حلو tasteful. In many cultures في عديد من الثقافات the not of a village are respected الايه بتوع القرية بيبقوا ناس بيحترموهم يبقى the elders المسنون انما elderly دي adjective او elderly people. The two cities المدينتين are connected متوصلين ايه by a high speed train بقطر سريع يبقى strongly connected على اتصال قوي.
She is a not mother. هي أم إيه؟ Who always puts her children first. دايما بتضع مصلحة عيالها في الأول. يبقى هي ست wonderfully caring. عندها عناية كبيرة بعيالها. Her honesty أمانتها is a equality in a good friend. الأمانة هي صفة إيه للصديق الكويس؟ يبقى صفة مقدرة أو مقيمة بشكل كويس. يبقى highly valued. هاي يعني عالي، إنما هاي يعني جدا. The little boy الواد الصغير was إيه about how the camera worked. كان عنده فضول كبير. يبقى endlessly curious. كان فضوله لا ينتهي. Without a map من غير أي خريطة I was not and couldn't find my way. أنا كنت إيه؟ كنت عاوز أقول ما عنديش أي أمل. completely helpless. He sent a genuinely قلنا heartfelt. I'm very grateful. إيه all the support يبقى على الدعم، يبقى على شيء يبقى grateful for. إنما she was very grateful إيه her teacher يبقى هي ممتنة لشخص يبقى grateful to. I don't like أنا مش حابب this shirt القميص ده. Do you have it in any not colors؟ colors اسم جمع، وطالما اسم جمع يبقى other colors. إنما لو كان اسم مفرد يبقى another. معلش أنا سبت جملة. This cake is delicious. الكيكة دي لذيذة. Can I have a slice؟ أهي اسم مفرد يبقى عاوز أقول قطعة أخرى أو بيس أخرى يبقى another slice اسم مفرد. Some people like hot weathers. بعض الناس بيحبوا الطقس الحر. Others وجاي وراها فعل يبقى others. أنا حتى قلتها من غير ما أقصد. Others آخرون لما بيجي وراها فعل. Others like كذا يبقى another اسم مفرد. Other اسم جمع. Others بيجي وراها فعل ودايما طبعا بيبقى الفعل جمع. ده كده يونت 10. يا رب كده يكون برضو يسير عليكم واتمنى ان انتوا تحلوه قبلي. وقابل بقى الفترة اللي جاية ان شاء الله فيديوهات باذن الرحمن كتير. ويا رب الناس كده تتقي الله في مذاكرتها وربنا يوفقكم يا رب الى ما يحب ويرضى وتحققوا ان شاء الله اكتر مما تتمنوا. وهقول كده حاجة كده عبيطة، ما تنساش السبسكرايب وما تنساش اللايك كومنت كده لمستر ماهر حبيبك اللي هو شقيان معاك اللي انت اصلا بيتحايل عليك انك تذاكر. المهم ربنا يوفقكم واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.